السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من المواضيع القانونية التي يكثر فيها الجدل ما هي أسباب اختلاف الأحكام القضائية؟ يعني تروح للدائرة الثانية فيحكم بحكم، تروح للدائرة الخامسة فيحكم بحكم مختلف عن الحكم الأول، مع أن الواقعة واحدة. من أكثر أسباب الاختلاف أن الوقائع في صورتها الظاهرة واحدة. يعني مثلا دعوى إخلاء واحدة، عقار والمدعى عليه ما أخلى العقار، دعوى واحدة، ولكن لما تنظر وتتبصر في تفاصيل الواقع تجد هناك اختلافات يسيرة وقد تكون اختلافات كبيرة تؤدي إلى اختلاف النتيجة. للأسف الكثير من الناس ما يبصر تلك الأسباب الفارقة أو تلك الفوارق المهمة في الدعوة. يعني مثلا عندنا دعوى أجرة، وهذه سبقا مرت علي، دعوى أجرة ودعوى إخلاء. دعوى الإخلاء أقمنا الدعوى على المدعى عليه، وقائع الإخلاء وقوة حجة المدعي لإخلاء العقار ظاهرة جدا، بناء عليها حكمت الدائرة بإخلاء المدعى عليها للعقار، انتهت القضية. دعوى أخرى أقيمت بإخلاء العقار، لما جئنا إلى الدعوة الأخرى وجدنا بعض الحيثيات مختلفة عن تلك الدعوة، هناك شهود وهناك بينات تدل على أن المدعى عليه قد أخلى العقار قبل تاريخ إقامة الدعوة، وبناء عليه ردت الدائرة الدعوة. انظر إلى أن الواقعة واحدة في الظاهر ولكن الحكم مختلف. لماذا؟ لأن الوقائع مختلفة. إذن من أكبر أسباب اختلاف الأحكام القضائية اختلاف تفاصيل الوقائع، وبعض الوقائع قد يكون هناك بعض التفاصيل اليسيرة فيها، ولكن هذه التفاصيل تؤدي إلى الاختلاف الكبير في الحكم، وبعض التفاصيل لا يتم التنبه لها والنظر لها. يعني مثلا في القضايا الجزائية تجد حكم في دعوى مضاربة بشهر وحكم في دعوى مضاربة أخرى ب6 أشهر، وأذكر كنا نحكم أيام العمل القضائي بأحكام متفاوتة ومختلفة. لماذا؟ هذه الدعوة قام بالضرب باليد، والدعوة الأخرى قام باستخدام سلاح، إما سكين إما سلاح ناري أو غير ذلك من أنواع الأسلحة أو الأمور الضارة، فكون الضرب يكون باليد غير لما يستخدم فيه سلاح. كذلك في بعض الوقائع التجارية، مثلا في دعاوى فسخ الشراكات، تجد هذه الدعوة تريد فسخ الشراكة ولكن هناك أسباب تقتضي فسخ الشراكة، وهناك دعوة أخرى تريد فسخ الشراكة ولكن ليس لديك أسباب تقتضي فسخ الشراكة. إذن الفوارق والتفاصيل في كل قضية هي التي تكون سبب لنشوء حكم مختلف عن الحكم الآخر في الدعوة الأخرى أو في الدائرة الأخرى. وللأسف الكثير من الناس، وأحيانا تبلى بشخص يوكلك في قضية أو يعطيك دعوة ويقول لك الموضوع بسيط والتفاصيل 1 2 3، ثم بعد ما تدخل في تفاصيل الدعوة تكتشف وقائع مؤثرة تقلب رأس الحقيقة، وتكون الدعوة على غير الواقع المرسوم له. طبعا قد يكون الشخص، وهذا هو الأصل إن شاء الله، أن الشخص صاحب حق ولكن أغفل بعض التفاصيل المهمة التي غيرت في مسار الدعوة. يعني أحيانا يظهر ورقة وقع عليها أو خطاب من عنده أو خطاب استقبله، هذا الشيء البسيط في نظرك قد يغير واقع القضية تماما. هذا هو من أكبر الأسباب لاختلاف الأحكام القضائية. هناك سبب آخر ومن المهم التنبيه على هذا السبب لأنه كذلك من أسباب اختلاف الأحكام القضائية. السبب هو الاختلاف الفقهي في بعض الوقائع الفقهية أو في بعض القضايا. يعني بعض الجزئيات هناك خلاف فقهي سابق من أهل العلم رحمهم الله تعالى. يعني مثلا بعض الشروط في العقود يقع فيها الخلاف، فمن أهل العلم من يمضي هذا الشرط ومنهم من يبطل هذا الشرط. وكذلك في بعض المسائل القضائية والتجارية، في بعض المسائل في البيوع، في بعض المسائل في الأجرة فيها خلاف، فتختلف أنظار الدائرة القضائية بحسب الاختلاف الفقهي في هذه المسألة. فالقاضي الذي يرى أن الاجتهاد في هذه المسألة كذا وكذا يكون الحكم بناء عليه على هذا الاجتهاد، والقاضي الآخر الذي يجتهد باجتهاد الآخر يكون الحكم بناء على هذا الاجتهاد. إذن هذا السبب من الأسباب المهمة لاختلاف الأحكام القضائية، وأعود على السبب الأول لأنه من أكثر أسباب الاختلاف في الأحكام القضائية. أتمنى لكم التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.